اهلا وسهلا ومرحبا بكم. فيديو جديد ان شاء الله، نتمنى يعجبكم. غير تبعونا ان شاء الله، راه كلشي غادي يولي محترف في الحنة. فيديو جديد ونهار جديد ومرحبا بكم كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الاساسيات ديال النقش الخليجي، هو اللي ولا مطلوب بزاف هاد الايام. نتمنى تطبقوا هاد الوريضات وتخدموا بهم ان شاء الله العيد، غير البنيتات الصغيورين. تبعوا معايا الفيديو من الاول للاخر وشكرا لكم. اول درس في الخليجي هو هاد الوريضات اللي كيكونوا بحال هكذا. تقنية زوينة، كم ديروا دائرة غير تكون غير صغيرة وتجو هنا ديروا واحد الخط، وديروا هنا واحد الخط، وديروا هنا واحد الخط، وديروا هنا واحد الخط باش تقسم لكم الدائرة. ديروا ثاني خط، وديروا ثاني خط، وديروا ثاني واحد الخط مهكا باش تكون معكم الوريضه وتخدموا عليها. هاد التقنية باش تجيكم وريضه مقاده زوينة. ثاني غادي نديرو نفس الورده ولكن بشكل مغاير. هذه كنديرو فوق منها سنينات، هاد الورده غلط. الخدمة الزوينة هي كديروا ريضه وكدير عليها سنينات يكونوا قرابين لبعضياتهم، ما يكونوش متباعدين وتقريبا يكونوا في نفس الحجم. وكنديروا عليهم واحد الوريده تاني كتكون في الخليجي، كتكون على هذا الشكل. كنديروا الدائرة، كنديروا سنينات، وكنديروا بحال الورقة. وكنديروا لهم الخطفة. غلط. التقنية اللي زوينة وكتجي واعرة في الخدمة هي كنديروا دائرة، كنديروا عليها سنينات يكونوا بنفس الحجم مقادين، وندير عليهم ديك الوريقه. الوريقات ما تبعدوش بيناتهم بزاف، حتى يكونوا بنفس الحجم باش تجيكم وريضه مقاده وزوينه، وهي اللي كتكون في الخدمة نقية ويبان بانكم محترفات. صافي ونجر الخطفة. دابا غادي نشارك معكم الورده تاعت الجوري، هي كتكون بحال هكذا هكذا. كاين اللي كيدير بحال هاد الخدمة البنات، هذه ماشي خدمة. كيدير بحال كديروا بحال كتلونوا، هذه ماشي الطريقة الصحيحة. هي انكم كديروا هاد الوريقات يكونوا مقادين، وانتم كديروا وانتم بحال غاديين وكتطلعوا. شتي من هنا ما ديروش مقادين، بحال كديروا هكا وغاديين وكتطلعوا بحال هكذا البنات. من بعد كديروا دويورات يكونوا صغيورين، ديروا ديك الوريقه ديال هادين بحال هكا. وكديروا وريقه حتى هي تكون غير صغيرة وتكون مقاده باش تجيكم وريده مفينيه وزوينه في الشوفه. وبالنسبة للتلوين كتجروا من هذا الخط، خصكم تغلظوه شوية وتبقاو تجروا منه الحنة. كديروها شوية ديال الحنة وانتم كتجروا لتحت من الفوق لتحت هكا تجي الحنة ديالكم زوينة. وتعاودوا على هذا الاطار باش تبان لكم الوريده ديالكم مفينه وهي هذيك. نتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم هاد الدروس وهاد التقنيات وتجربوهم ان شاء الله وديروهم لبنياتكم في هاد العيد. غير وريده خفيفة وتزيديها عريش راه كيكون وريده واعرة. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وهادو هما اساسيات النقش الخليجي. نتمنى ان شاء الله يكون الشرح مبسط وتستافدوا ان شاء الله. ومن هناك ما تفوتنيش الفرصة باش نشكر مجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون، ونشكر خويا اتوميكس الداعم للمجموعة اللي واخا نشكرو والله ما نوفيش حقك خويا. الله يحفظك اخويا والله يفرحك كيف كتفرحنا. شكرا على دعمك الصادق والمتواصل. وكنرحب بجميع الاخوات اللي طلع ليها الفيديو ديالي وعندك اختي قناة وباغا تحققي الشروط، كنرحب بك اختي وكنقول لك دخلي وجربي ما خسره والو، وان شاء الله غتفرحي بقناتك. ومرحبا بالجميع والله يفرح الجميع. وهنا كنقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا للمشاهدة ومع السلامة.